السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الحديث على ال special method ضمن لغة البرمجة بايثون. اليوم راح نتكلم على قسم آخر من ميزات ال special method، وهو اللي نسميه بال sequence. من نقول نتكلم على ال sequence فنقصد نوع من ال object اللي هنا مثل ال list، ال dictionary، ال tuple، so on. هذا ال sequence او ال magic او العفو، ال special method اللي تتعلق بال sequence راح تساعدك انك تكون object يعمل عمل ال list، يعمل عمل ال dictionary، يعمل عمل ال tuple، يعمل عمل ال string، الى اخره من هذه ال objective types. زين، شو ليش يعني انت تريد تعمل sequence؟ السؤال جدا مهم. الحقيقة انه هذا التكنيك راح يساعدك بانك بامكانك انت تضيف مجموعة كلش كبيرة من ال global functions لل instance اللي راح تكونها. okay، هسه احنا تكلمنا عن ال sequence. زين، خلينا نتكلم الان عن البروتوكول، ال protocols بلغة البرمجة بايثون. البروتوكول بلغة البرمجة بايثون هو مهم، حتى مهم يعني طرف مهم بالشغل مالتك لما تريد تعمل sequence object. زين، شنو البروتوكول؟ البروتوكول هو شيء مشابه بلغة البرمجة بايثون، هو شيء مشابه الى ما يسمى بال interface ببقية اللغات. okay، زين، هو ما هو ال interface؟ ال interface هو مجموعة من ال method تحتاج انت تعملها define. يعني شنو؟ يعني method بدون implementation، بدون انه ما ضايف لها اي كود. فانت لما تحتاج هذا ال method تستوردها داخل ال class ومن ثم انت تكتب ال coding الخاص بها. okay، زين، بهذا ال example مالتنا راح نعمل object راح نسميه custom list class، راح نسميه custom list العفو، ونستخدم نشوف شنو الفائدة اللي ممكن نحصلها على ال special، ما هي ال special method اللي ممكن نستخدمها حتى نعمل sequence object. okay، class راح نسميه مثل ما قلت لك custom list. okay، كالمعتاد int راح ياخذ variable واحد راح نسميه values. okay، راح نعطيها، نسوي if statement هنا في حالة ان ال values equal to none. okay، راح يكون ال self مالتنا values equal to list. okay، else self values راح يكون equal to اكيد لل values. okay، راح نعطيها default value هنا نسميها يعني. زين، هسه عندك صار custom list ياخذ argument وحده. زين، ال argument هي سميناها value. زين، okay، ال custom list عادة تنقسم الى قسمين، يعني ال special method اللي خاصة بال custom بال sequence، عفوا، بال sequence object اللي تريد تكونه تنقسم الى قسمين. قسم special method ضرورية في حالة انك تريد تعمل immutable object. زين، وقسم ثاني هي ضرورية بالإضافة إلى اللي قبلهن، بالإضافة اللي قبلهن ضرورية بال immutable object. okay، زين، immutable object ياخذ two special method، أول واحدة اللي هي len special method والثانية اللي هي get special method. راح نعرفهم اثنيناتهم. راح نقول def len. راح هذه ال len شو يسوي؟ نسوي return تعطينا ال self، العفو، ال self. زين، تعطينا ال self values. okay، رجع لنا قيمة طول ال object. ال def الثانية او العفو، ال method الثانية اللي هي get item. okay، اللي تاخذ argument to key، اللي تاخذ argument key، تنطيها ال key اللي انت تحتاجه وتنطيك ال item. راح تكون return، راح يكون self values، okay، key. زين، هاي راح نسميهن ذني، راح نسميهن، انا اريد اوضح الصورة قدامك، راح نسميهن ذني العفو، راح نسميهن ذني immutable section. okay، هذا ال immutable section. راح نسوي ال procedure مالتنا المعتاد، def main، okay، pass وال f main. okay، راح نسوي new list custom list، نعطيها قيمة values equal to مثلا نعطيها 4 4 4. okay، فهسه حاليا انت عندك بامكانك تستخدم ال print statement حتى نعطي قيمة، عفوا، print statement، ونحط مثلا ال functions len، نعطيها new list. okay، المفروض تعطيك شنو؟ طول ال object هذا. okay، so run، لما شفت انطتك 3، معناها بيها ثلاثة items. في حالة انك تريد items معين، كان تكون مثلا new list، كان يكون مثلا index 0، يعني خلينا نغير الكيان لأن على مود واضح الصورة، 6. فبهاي الحالة راح ينطيك ال index 0 اللي هو 4. okay، save it، run it. okay، طاق 4 لما تلاحظ. زين، فهسه صار عندك ال get وال item، ال get وال item، مثل ما تلاحظ هذا صار عندك object، تشوفه حاله حال اي built in object ممكن تتعامل به. okay، زين، راح نجي لل section الثاني اللي هو ال immutable section، نسميه immutable section. بهذا ال section عندك اثنين special method. special method الاولى اللي هي delete method، والثانية اللي هي set method، العفو، delete attribute و set attribute. okay، set attribute او العفو set item، عفوا set item، يعني الدرس السابق هذا set item تاخذ اثنين، set item تاخذ اثنين value، key and value. okay، self نسميها values، value key going to value. okay، value. زين، ال del، عفوا، ال del، del item، del item تاخذ ايش تاخذ؟ تاخذ بس قيمة واحدة اللي هي ال key. زين، نسوي لك del لمن self values key. بسيطة مثل ما تلاحظها، بسيطة بس هي جدا مهمة. زين، فصار عندك هنا، صار عندك قسمين، immutable and immutable. okay، زين، حاليا احنا عندنا هذه so print. ثاني كان يكون مثلا نعمل set new list، كان يكون مثلا key، كان يكون مثلا 0 1 2 3، نعطيه مثلا نضيف خلينا نخليه 0، خلينا، عفوا ضايقتكم وايد. okay، new كان يكون 0 على مطلع قيمة عندنا، ما يعني ما نحتاج نسوي print مرة ثانية. 1000، save it، run it. مثل ما تلاحظ خذنا اعطتنا قيمة الألف. في حالة أنت تعمل delete، كان يكون مثلا خلينا نسوي delete to مثلا new list الأول index اللي هو 0، في حالة راح يشيل لك قيمة الألف ويعطيك بقية القيم. okay، لأن هسه حاليا ال index 0 صار من هو؟ صار رقم 5. الثانية اللي راح نعطيك إياها إنه تعمل من ال custom، تعمل من ال sequence object اللي تكون تعمل من iteration، يعني بإمكانك تعمل عليه for loop. okay، هو حاليا بإمكانك تعمل عليه for loop، بس أنت بقى راح أعلمك شو يعني شلون ممكن. تتعامل مع هذه ال default iteration وتسوي لها customize حسب اللي تريده. ال customize اللي راح نسوي، احنا ايش راح نسوي؟ انه اي شو اسمه اي قيمة ضمن ال sequence object راح نضربها ب10، يعني في شيء بسيط، بس هو مجرد نشوفك يعني شلون تصير العملية. okay، راح نخليه def iteration. زين، راح نقول self for، okay، range len self 1، self values، زين، self values x equal to self values، okay، x go في 10. okay، اللي هذا راح يسوون return rate self values. okay، so اللي صار هنا شنو عندنا؟ راح نعمل loop ضمن طول ال self values، كل قيمة داخل ال sequence راح نضربها ب10. okay، so راح نسوي for x in new list، زين، print x. المفروض هسه كل قيمة ينطيها قد رقم 10. هاي نحذفها، ما نحتاجها. Okay، comment. So it's running. مثل ما تلاحظ 40، 50، 60. بعد يعني هي كثير من الأمور ممكن يسويها، يعني أنت يعطيك لك أنت من تتعامل مع ال special method أو شلون تعمل customize لل class مالتك، بالذات ال built-in object من لغة برمجة، يعطيك هواي امكانيات. زين، من المشهور انه اكو اذا انت متعامل مع ال list object اكو فد function اسمها append ضمن ال list function، انه تضيف عنصر لاخر ال list مالتك او لاخر ال container او الحاوية اللي بيها ال items مالتك. زين، راح نسوي لها def اللي هي append، okay، self، okay، return self values append، عفوا، راح نخليها قيمة نسميها value، okay. ما اعرف ليش جاي اكتبها خطأ، value، okay. زين، فهنا راح نجي so new list append، أو append راح نحط مثلا 700، طبعا هو راح يضربها ب10، راح يسوي 7000. okay، زين، راح نسوي run. مثل ما تلاحظ ضاف لنا 7000 وين؟ بالاخير. ليش؟ لان انت مثل تعرف احنا بال iteration عندنا نضربه ب10، ف700 في 10 7000. مثل ما تلاحظ هاي الموضوع بالنسبة لل sequence object. ان شاء الله بال episode القادم راح نتكلم على موضوع ثاني وهو ال call object، اللي هو موضوع هام جدا مهم. زين، واتمنى انه الفيديو عجبكم. اذا عجبك الفيديو اعمل thumb up، like لل channel، والمستحب انك تشارك بال channel حتى ال channel انه تنتشر بين اكبر عدد من الناس والكل يستفاد من عندها. شكرا جزيلا للمتابعة وفي امان الله.